لم يبقى امامكم الا سنتين، وقطر تريد تلعب كرة قدم. مبروك على قطر كرة القدم، وان شاء الله تفوز بيها. من هو يفوز بيها؟ جزيرة مالطا ان شاء الله. فعلى هذا الاساس خلي يصرفون فلوسهم بلكن حتى يعوفوننا، لانه المشكلة الحكومة العراقية العظيمة اللي انا احبها واقدرها تريد تجري تطبع العلاقات مع قطر. كان من هو اللي يقاتلنا؟ من هو اللي يقاتلنا؟ من هو اللي يطي داعش؟ مش قطر اكيد. من هو اللي قد انا والله مش هاي الناس ما اعرف، ما مشتغله بالسياسة قبيل يا عمي. حتى المشتغل بالاميه هم يعرف السياسة. ما صايرة هذه، ما صايرة بالتاريخ. هل يلتقي الشيطان مع اهل البيت؟ ما ممكن. انوه عن قضية قطر بهذا التجمع العلمي الرياضي الدعوي كانت رائعة، كان شيئا مفرحا مثلجا للصدر. قطر لم تخسر كفريق، بل فازت وستفوز. تحية لقطر ولأميرها وأبو الأمير ولشعبها الأبي.